نلتقي من جديد أيها الأصدقاء. معلومة برمجية مميزة في الإكسل وهي التكرار. لنعطي مثال، لدينا هنا عدد الزبائن 7 في هذا الجدول، والمنطقة A وهنا المنطقة B. نحن نستطيع أن نحول هذا الجدول إلى رمز. إذا وضعنا رقم 7 هنا، وهذا المحرف الذي هو حرف L نكرره 7 مرات، أو نضع هذا المحرف الذي هو حرف L مزدوج دبل. فإذا هذا الجدول يعطي رموز أننا لدينا هنا 3 تكرارات، هنا 5 تكرارات. نلاحظ هذه الدالة هي التي أعطتنا هذه النتيجة عندما حددنا أنك سوف تأخذ ما هو موجود في الA5. الA5 هو هنا رقم 4، فإذا نريد تكرار هذا المحرف 4 مرات. وزدنا على الدالة ميزة أنك يجب أن تضيف لنا ما هو يحتوي الA5. فإذا بعدما تم برمجة الدالة تم إضافة هذا الرقم. نستطيع أن نحذفه ونستطيع أن نضيفه. إحدى البرمجيات التي تساعد بعملية التكرار. نلاحظ أن هذه الأربعة هنا تم إضافة 4 محارف رموز لها، وهنا تم إضافة 4 محارف رموز لها. جدول بسيط ومفيد نستطيع أن نستخدمه في عملنا. هذه الدالة تقوم بعملية التكرار. لننتقل إلى الملف التنفيذي ونلاحظ أن هنا نفس الجدول، ولكن الدالة نستطيع أن نتحكم بها ونغير من الأرقام. إذا غيرنا من رقم 4 إلى رقم 3 نلاحظ اختلفت الدالة وأعطت النتيجة المطلوبة. وهذه الدالة هي هنا. نستطيع أن نحذف المحتوى، ونستطيع أن نغير الرمز إذا أحببنا. مثلا هذا الرمز إذا تم إضافة رمز آخر نلاحظ أنه استجاب لنا وأعطانا النتيجة. شكرا لمتابعتكم أصدقائي. نلتقي يوم غد إن شاء الله في معلومة جديدة. وفي النهاية نعود ونذكر بميزة الترجمة الموجودة في الفيديوهات التي يتم نشرها. يمكن أن نختار أي لغة من اللغات 18، ويمكن أن نختار الترجمة التلقائية التي تعطينا أكثر من 144 لغة مترجمة عن طريق جوجل لقناة اليوتيوب. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد بأمان الله.